هلو كابتن، شلونك؟ شخبارك؟ اي والله طلع حكي كله صدق، وان شاء الله بعد راح تشوف المفاجأة ورا الزيارة، بلكي لين راح اطلع مشاية، بلكي هذا المشي هم يأثر بيه. بس بالنسبة للمنعتني كلهن متجنبتهن، بس رياضة ما جاي العب رياضة، على الحركة بالبيت. هلو كابتن، شلونك؟ شخبارك؟ اي والله العظيم هواي حسيت بفرق. يعني قلت لك انا ذيك المرة من دخلت جيم وهم انطونا نظام، مشيت على نظامهم، بس شهر ما شفت يعني مثل الفرق اللي شفته وياك، ومجرد بس مشيت على النظام، ما يوم لعبت الرياضة اللي انت دزيتهن الي بلي رياضة يعني وتمارين. المهم فكلش انا اشكرك، وان شاء الله ان شاء الله راح استمر وياك ومستحيل اتركك ولو شهر الا اوصل للوزن اللي اريده اني. يعني انا هم هواي مسوية قبل، يعني قبل لا اشترك وياك كنت اسوي مرات يعني اسوي دايت، بس ما اتحمل الصراحة، يوم وثاني يوم ارجع. بس الحمد لله والشكر بفضل النظام اللي دزيته الي، يعني على طول شبعانة والله العظيم، يعني على طول احس نفسي شبعانة، وهذا الشيء اللي خلاني اقاوم. وصار لي 12 يوم وكلش شفت فرق ببطني، فرق بوجهي، حتى بزنودي. من كنت اقول لك زنودي كلش اعاني من عتهن، احس بهن هسه كلش يعني نزلين، وما اريد يعني اصور لك وادز لك اياه، اريد اكمل الشهر واريد اشوف والله بعد شنو النتائج بعد. ان شاء الله اكيد راح احصل نتائج احلى من هيجي. حتى تشوفون هي مو بالجيم، كانت داخله جيم وظلت تتمرن ما تحس فرق، بس بفضل الله وياي ماكو شي مستحيل. يلا شدوا حيلكم الباقي.